Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Donc aujourd'hui, on va essayer de faire commencer la bureautique, module bureautique, logiciel d'application. Donc نحاولوا نشوفوا les outils de Microsoft Office. Donc à savoir bien sûr Word ou Excel, Access, نقدروا نشوفوا حتى PowerPoint. Donc aujourd'hui, on va commencer par Word. Donc bien sûr, la première chose, donc vous cherchez le Word dans le menu démarrer. Donc vous lancez le Word. Ah ouais. Bien sûr les Word راه كلهم تقريبا قراب لبعضياتهم، راه على حسب تخدم 2010 2016 2007 راه قراب تكونوا غير كاين دي ديفيرونس قلال بيناتهم. دونك اول حاجه متى تجبد باغ اكزومبل ايسي وورد غتلاحظ بيان سور تتعزل واش بغيتي دوكيمون فيرج يعني باج فيد، ولا هنا عندك دي موديل تقدر تعزل دي موديل يقدروا يعاونوك باغ اكزومبل موديل جو سي با دو سي في ولا شي حاجه انسي دو سويت. كاين بليزيور موديل، دونك سي فولي شوازيغ ان موديل بوفي لو شوازيغ. دونك تيجينا لك هذا الموديل بحال هكا واجد تقدر تموديفي فيه. حنا بالنسبه لنا نقدروا نبداو في الاول بموديل فيرج باش نحاولوا نبداو ازيرو. تري بيان. دونك هذا هو بيان سور وورد. دونك هذا الوورد الغول ديالو الشباب اول حاجه سي لو تريتمون دو تكست. دونك راه عطيتكم السؤال في الامتحان. دونك pourquoi on utilise Word et le traitement de texte et de documents, traitement automatique, ainsi de suite. Donc هنا bien sûr اول حاجه bien sûr ملي غنبداو نخدموا نشوفوا اول حاجه نشرحوا هاد لي باغ اللي كاينين. دونك كاين سكون ابيل هاد الباغ اللي كاينه الفوق هنايا تتسمى باغ داكسي رابيد. لاحظتوا فيها سوفغاردي هنايا اونغيستري. ملي تكون خدام سيبوزون كتبتي واحد لو تكست دونك اون كلافي، راه لاحظتوا هاد الكورسور تيكون تيكلينيوتي تبدا تكتب اون كلافي اسباس راكم عارفين. سيبوزون بغيتو تسوفغاردي تكليكيو اونغيستري هاد قريبه ليكم، ما تمشيش هنا فيشيي وعاد تقلب على اونغيستري ولا اونغيستري سو تعطي البلاصه فين اونغيستري انسي دو سويت. كاين هنا قريبه. دونك هاد الباغ داكسي رابيد تدير فيها لي بوطون اللي تستعملهم بزاف. يعني الا كان عندك دي بوطون تستعملوا بزاف تقدر تاجوتي دي بوطون هنايا في الجناب. باغ تقول لي بغيت حتى نوفو نديرو هنايا. دونك تاجوتي نوفو ملي تبغي تكري واحد نوفيل دوكيومون هاي تاجوتا هاد نوفو هنا. تقدر ديزاكتيفي شي حاجه تاجوتي اللي بغيتي. اذا كومبري. تري بيان. دونك هاد لا باغ الاولى هنا تتسمى باغ داكسي رابيد. تري بيان. كاين هاد لو ريبون ولا هاد لا باغ هادي اللي هنا هادو لو ريبون ديالنا ديال المنيو. دونك اللي فيه بليزيور اونغلي. فيه بيان سور لونغلي فيشي. راه بغيتي باغ اكزومبل تكري ان نوفو كما قلنا دوسي ان نوفو فيشي دوكيومون. بغيتي اوفغير راه بغيتي تفتح واحد الدوكيومون كاين تكتيكي على اوفغير وتعزل لومبلاسمون ديالو فين كاين وتفتحو. اذا كومبري. دونك سيبوزون جو كليك سور اوفغير غنقطي لومبلاسمون ديالو فين كاين ونسيليكسيوني انسي دو سويت فروم لو بي سي ونسيليكسيوني هاد لو دوكيومون اللي بغيت. باغ اكزومبل بغيتي enregistrer. Donc la première fois enregistrer تقول لي في باغي enregistrer ainsi de suite ولا enregistrer sous donc ainsi de suite. donc très bien. donc هنا غادي نرجعوا كون enregistrer تقدروا ديروا الشباب تاعك كونترول اس. لاحظتوا درت كونترول اس دابا راه لاحظتوا تعطيني ديريكتومون. دونك قول لي سميت الفيشي اللي باغي تونغيستري. غنقول لي باغ باغ ديفو تعطيك الكلمه الاولى تقدر تسمي اللي بغيتي باغ فيشي وورد 1 ولا شي حاجه. وهنا تسيليكسيوني في باغي تونغيستري لومبلاسمون اين بلاصه باغ نديرو في دوكيومون ولا شي حاجه وتتكليكي على اونغيستري. دونك دابا هاد الفيشي راه تونغيسترا راه مشيتو للدوكيومون غتلقاو لو فيشي تكريا سميتو فيشي 1. راه لاحظتو حتى التيتر ديالو هو تيتكتب هنا فيشي 1. كاين بيان سور هاد لاباغ هنا راه بغيتي تصغر بيان سور الوورد ولا تكبرو ولا لو موا راكم عارفينو تحيدوه ولا لو فوا باش تسدو بيان سور هادشي راه معروف. تري بيان. كاين هاد لاباغ لتحت حتى هي مزيانه تعطوك شحال عندك من باج والنيميرو ديال لاباج اللي انت فيها شحال من مو كاين انسي دو سويت. دونك لونغاج انسي دو سويت. دونك هنا تقدر تاجوتي بوطون دروا هنا تكليكي هنا تتسمى ديال باغ ديتا الشباب. دونك هنا تتسمى الباغ ديتا بغيتي تزومي باغ اكزومبل انسي دو سويت. دونك هذه هي الباغ ديتا. تقدر كما قلنا كليكي بوطون دروا ايسي وديزاكتيفي شي حاجه ما عجباتك في الباغ ديتا باغ اكزومبل لونغ ولا شي حاجه ولا تاكتيفي داكشي اللي عجبك انسي دو سويت. دونك تري بيان. تقدر بيان سور تموديفي لا لونغ.
Donc français par exemple. هنا bien sûr نبداو بهاد الفيشي نكملوا فيها par exemple كاين هنا اوبسيون. دونك قبل ما ندوزو الفيشي هنا قلنا كاين هاد لو ريبون مهم. نحاولوا نشرحوا شويه الغيبون شنو فيه. دونك هنا فيه دي تروك كي سون تري امبورطون. باغ اكزومبل هنا كاين هاد فيشي كيما هضرنا عليه شويه وغنهضروا عليه من بعد. وكاين هاد اكوي هي اللي فيها تو سكي كونسير لو تريتمون دو تكست. راه لاحظتوا بحال دابا هنايا كاين لا بوليس بغيتي تموديفي البوليس ديال التكست غنشوفوها ان شاء الله. كاين بغيتي تخدم على لي باراغراف دونك بغيتي تخدم على لي تيتر انسي دو سويت دونك لي ستيل. تري بيان كاين هنا ريشيرشي كاين رومبلاسي راه بغيتي ترومبلاسي انسي دو سويت. دونك هنا هاد لونغلي اكوي بحال فيه داكشي كامل اللي عنده علاقه باش بالتريتمون دو تكست. باغ اكزومبل كاين اونغلي انسيرسيون تا هو مزيان. بغيتي تانسيري باغ اكزومبل ان طابلو بغيتي تانسيري واحد لا باج فيرج باردون بغيتي تانسيري واحد لا باج دو غارد. الباج الاولى هي الباج دو غارد اللي تكون في ان رابور باغ اكزومبل بغيتي تانسيري دي زيماج دي فورم دونك تا هو غنهضروا عليه من بعد ان شاء الله دي غرافيك. دونك اي حاجه تتانسيرا هنايا تدخل تتانسيرا من لون تيت بي ديال لا باج انسي دو سويت زون دو تكست. دونك هنا تتانسيري بيان سور دي زيكواسيون. دونك هنا هي l'onglet insertion. Vous avez compris. Donc par exemple l'onglet par exemple l'onglet mise en page pour faire la mise en page, l'onglet conception donc la page ديالي ainsi de suite. Qu'une référence pour ajouter si vous voulez des références, les références dans le texte ainsi de suite. Par exemple insérer une citation donc les rapports ou là je sais pas les rapports de projet. Insérer une légende, ainsi de suite. Bien sûr, le public postage, si vous voulez envoyer le document en public postage, bien sûr, bien sûr. Le volet révision, par exemple, des révision de l'orthographe ou de la grammaire, ainsi de suite. Affichage, zoomer, régler l'affichage de la page, un affichage, ainsi de suite. Fractionner la page si vous voulez la page si vous voulez faire deux pages ainsi de suite. Donc هادو هما les onglets اللي كاينين في نورمالمون خصكم الشباب على ميزون تيستيو هاد لي زونغلي كاملين وتبداو تشوفوا كل اونغلي لي فونكسيوناليتي اللي فيه وتيستيوها باش تشدوا مزيان وورد ان شاء الله. بحال دابا اليوم نحاول نوريكم دي تروك فاسيل بالنسبه رابيدمون لونغلي ديال التريتمون دو تكست. راه خدينا باغ اكزومبل واحد التكست كيلكو سوا كتبناه باغ اكزومبل je sais pas. Donc هنا par exemple هنا كاين عندنا واحد لو تكست ainsi de suite كتبناه. دونك هنا بيان سور ملي تنكولي درت كوبي كولي بيان سور كاين اوبسيون دو كولاج. راه بغيتي utiliser لو تيم دو ديستيناسيون ولا كونسيرفي لا ميز اون فورم سورس باش يبقى عندو الستيل ديال الكوبياج ديال السورس ainsi de suite. تري بيان. دونك حتى في كوبي كولي كاين هاد لوبسيون مزيانه. تري بيان. هنا سيبوزون دابا انا كتبت هاد لو تكست باغ اكزومبل بغيت نرجع للسطر بيان سور بين ساليت واحد الباراغراف ديالي تندير اونطري راكم عارفين باش ترجعوا للسطر انسي دو سويت تكتبوا الكتابه اللي بغيتو. دونك ترجع للسطر باغ اكزومبل تكتب لو تكست اللي بغيتي انسي دو سويت. تري بيان. واحد لا روماركس هنا باغ اكزومبل اول حاجه هنا كنا نهضروا على لا بوليس. باغ اكزومبل هنا vous pouvez changer la police que vous voulez. دونك هنا كاين بزاف ديال لي بوليس اللي كاينين تشوفوا لا بوليس اللي عجباتكم تعزلوها. باغ اكزومبل تايم نيو رومان ولا اي بوليس عجباتكم هذه مشهوره باغ اكزومبل. دونك نفس الحاجه سيبوزون دابا هاد لاطاي جاتني صغيره نقدر نكبر لاطاي باغ اكزومبل هنا ندير باغ اكزومبل 14 اسكو زا كومبري ولا ندير 11 ولا 12 ولا كوم فولي. دونك هنا ديال هاد دونك ديال لي زيليمون سيليكسيوني بيان سور لاحظتوا هنايا راه بقات لاطاي ديالو كما هي. نقدر نموديفي شنو اخر جو سي با نقدر نكبر من هنا نكبر هاد ليليمون سيليكسيوني من هنا لاطاي نصغرها زا كومبري. هنا بيان سور هنا راه بغيت باغ اكزومبل واش نبدا بماجيسكول او ديبي د لا فراز ولا يعني ولا كلشي يكون مينيسكول ولا كلشي يكون ماجيسكول باغ اكزومبل لا بروميير لتر دو شاك مو رجعها ماجيسكول راحتو. دونك هنا تقدر تجيري لي ماجيسكول ولي مينيسكول. هنا بيان سور بغيت جو سي با ندير واحد شي حاجه سولينيي ولا غرا ولا انسي دو سويت. هنايا باغ اكزومبل غرا ايطاليك سولينيي
از كومبري. سوليني تاني نقدر نتحكم هنا بالديتاي في التيب ديال السولينيومون اللي غادي يكون هنا. بيان سور نقدر نعزل ان اوتر دي كولور دو سولينيومون، لا كولور اللي بغيت باغ اكزومبل نسوليني بها ولا نخلي باغ ديفو. نقدر نبدل حوايج اخرى عاوتاني باغ اكزومبل هنا في التريتمون ديال التكست ديالي باغ اكزومبل نشوف شي حاجه هنا مزيانه باغ اكزومبل جو سي با بحال دابا هادي لي ماجيسكول اللي عندي نقدر نعزل بيتيت ماجيسكول يكونوا لي ماجيسكول صغار ولا لي ماجيسكول كبار انسي دو سويت. وهنا باغ اكزومبل جو سي با سولينيومون نقدر نعزل بزاف لي تيب دو سولينيومون. بغيت باغ اكزومبل دو لين، بغيت نقطعها، بغيت باغ مو. لاحظتوا لك كليكيت هنا باغ مو هنا تيشرحوا لك كيفاش غتولي سولينيومون كل مو غادي سولينيه بوحدو انسي دو سويت. بغيت نعزل باغي يعني يضرب لي على الكلمه انسي دو سويت. دونك هنا كاين بزاف لي تخيك مزيانين تقدروا تيستيهم. كاين ميم لي بارامتر افونسي هنايا. دونك هنا دونك تو سولا نورمالمون vous devez les tester donc à la maison. دونك هنا كاين لي زيسباسمون بغيتي تكون نورمال، بغيتي يكون اتوندو يعني تكبر شويه الكلمه انسي دو سويت، بغيتي تكون كوندونسي يعني الكلمات يكونوا مجموعين شويه الحروف مع بعضياتهم اذا كومبري هنا انسي دو. دونك هنا بيان سور تقدر تتحكم كما بغيتي بيان سور بزاف لي بارامتر لي فونكسيون ايسي. بيان سور تو سولا بوفي لو تريتي. باغ اكزومبل راه زلت هنا كما قلنا سولينيومون باغ مو، ملي غندير اوكي لاحظتوا هنا زلتو باغي تبارا وكل مو سوليني بوحدو كوم فو فويي. دونك هنا بيان سور هادشي كامل كاين في هاد لا بوليس. بغيت سيبوزون بغيت ندير واحد هاد تحسبوها بزاف في المات هاد لي زانديس ولا لا بويسونس. نسيليكسيوني باغ اكزومبل هاد تي بغيت نرجعها انديس وغندير هنا بحال هكا سيليكسيونيها راه لاحظتوها ترجع انديس، نقدر نرجعها بويسونس. دونك اسكون فويي. دونك جو سي با بغيت ندير هنا واحد لومبر واحد ليفي. دونك راه لاحظتوا تقدروا تعزلوا ليفي اللي بغيتو. تري بيان. هنا دير واحد لومبر باغ اكزومبل بغيت يكون واحد لومبر واحد بحال الظل تعزلوا الظل اللي بغيتو انسي دو سويت. دونك هنا كاين الغوفلي كاين بزاف هنا ليكلا. دونك اسكو فو فويي. دونك هنا اي حاجه بغيتو تعزلوا في هاد لي ستيل. دونك خصكم تبقاو تيستيو بيان سور حاولوا تيستيو هادشي كامل وتشوفوا كل ستيل وبداو تخدموا على الديزاين الشباب تصايبوا واحد هادشي تينفع بيان سور في لي رابور انسي دو سويت باش يكون داكشي يكون زوين. تري بيان. هنا بيان سور راه بغيت بيان سور سورلينياج دو تكست لاحظتوا نقدر نبدل ميم شنو بغيت الكولور اللي تبغي انسي دو سويت. سينون ندير اوكين كولور. دونك هنا تري بيان. شنو كاين اخر قلنا هنا بيان سور bien sûr pour la couleur du texte تقدروا تموديفيها حتى هي bien sûr لاحظتوا modifier la couleur du texte. دونك هنا كاين بزاف. دونك هنا bien sûr pour effacer toute la mise en forme بغيت effacer la mise en forme كامله par exemple ici effacer ونرجعها sans mise en forme. دونك هنا comme vous voyez كونترول زد باش يرجع هادشي كما كان. تري بيان. دونك هنا bien sûr كاين بزاف. كاين سيبوزون بغيت ندير par exemple ندوزو باغ اكزومبل هاد الباراغراف ندوزو هنا الباراغراف باغ اكزومبل نحاولوا نتريتيوها. دونك سيبوزون عندي هنايا بليزيور باراغراف. دونك هنا 3 باراغراف بيان سور درنا اونطري هنايا. سيبوزون هنايا بغيت نرجع الثلاثه كوم ان بتي منيو واحد لا ليست تسمى ليست. نقدر نكليكي هنا لاحظتوا هي عزلت اون ليست. نقدر هنا دونك هادشي بالنسبه لي باراغراف. نقدر نعزل بيان سور اللي بغيت هنا. دونك هنا لو سامبول اللي بغيت اذا كومبري. نقدر كاع نديفيني واحد لو سامبول نديفيني ونقدر نعطي انا ايماج من عندي كوم فولي. نقدر سيبوزون ما عجبونيش هاد لي سامبول بغيت ندير ارقام هما كاينين هنا. نقدر ميم نديفيني الارقام كيفاش يتكتبوا ندير ا بي سي ندير هاد لي شيفر رومان. دونك كوم فولي. دونك بوفي ترافاي كوم فولي. دونك حتى بالنسبه لملي يكون عندك دي سوتي تقدر تلعب باغ ديفو باغ اكزومبل هما بحال هكا تقدر تلعب كيما بغيتي على لي سوتيتر انسي دو سويت. تري بيان. دونك مزيان. دونك هنا باغ اكزومبل لو روتري. دونك سي جو راه خديت باغ اكزومبل ندير كونترول زد نرجع الباراغراف عادي. دونك هنا عندي واحد الباراغراف باغ اكزومبل. دونك هنا باغ اكزومبل بغيت ندير سكون ابيل لو روتري. دونك في هذا الباراغراف باغ اكزومبل بغيت ندير لو روتري كا هو. دونك كاين لو روتري بيان سور ا غوش وكاين ا دغوات راه لاحظتوا يعني شحال بغيتي تزيد لو روتري ا غوش ولا لو روتري ا دغوات ديال الباراغراف. دونك كون فويي شتو نقدر ندير ديال هاد لا لين. Est-ce que vous avez compris? Donc très bien.
دونك مزيان paragraphe pardon donc هنا comme vous voyez très bien donc هنا هنا غير بغيتي تافيشي باغ اكزومبل لي سين ديال الباراغراف دونك شنو هما لي سين ديال الباراغراف باغ اكزومبل هنا دونك هادو هي باردون هي هادي تري بيان حيدوها متبقاش يبانوا لنا هاد لي سين ديال لي باراغراف دونك باش يعلم ليا كل باراغراف بحال لي غوتور على لين تيعلمهم راه كليكيتي على هنا تري بيان هنا تقدر باغ اكزومبل راه كانوا عندك بليزيور باراغراف تريهم هنا راه بغيتي جو سي با je sais donc par exemple dire paragraphe تبدا bonjour par exemple je sais pas هنايا عندي bien sûr خطأت bonjour bouton droit باش يعطيك الكوريكسيون un corrigeur ah ya bonjour est-ce que vous avez compris donc vous pouvez corriger هنا وتقدروا تكوريجيو حتى من هاد لو موديول révision donc تسيليكسيوني وتدير لا ريفيزيون غرامير اورتوغراف تيعطيك تريفيزي كاع لو تكست ديالك اللي تتسيليكسيوني تري بيان دونك نشوفوا دونك شي حوايج اخرى هذه مهمه بزاف باغ اكزومبل هنا il faut justifier le texte ديما تكونوا خدامين واحد الرابور جو سي با كاتبين واحد الرابور ديالكم كيلكو سوا دونك تحاولوا راه حتى تكون لو تكست ماشي جوستيفي ما خصوش دونك هنا لاحظتوا باش خصو يكون لو تكست جوستيفي تسيليكسيونيو لو تكست كامل وتدير هنا لا جوستيفيكاسيون واش بغيتو جوستيفيكاسيون غوش ولا بغيتي تسونطريو كلشي لو تكست دونك هادي بور سونطري بغيتو جوستيفيكاسيون دروا ولكن هادي اللي مزيانه جوستيفيو هنا جوستيفي لاحظتوا تيحاول يكون لو تكست بيان جوستيفي ا غوش و ا دروا دونك هادي دونك عقلوا على هادي لا جوستيفي هنا بغيت سيبوزون هنا بغيت نسونطري هنايا غادي نسونطري دونك سونطري لو تيتر هنا باغ اكزومبل بغيت سونطرا انسي دو سويت تري بيان جو كخوا هادشي راه فاسيل دونك هنا باين تقدر جو سي با هادي حتى هي مزيانه مهمه هنايا باغ اكزومبل هنا لانترلين اسباسمون اونتر باراغراف دابا هنا لي لين باغ اكزومبل في هاد الباراغراف هذا بغيت دونك هنا تري بيان دونك باردون باغ اكزومبل هذا هو الباراغراف ديالي بغيت لي اسباسيون لي اسباس اونتر لي لين نكبروا شويه دونك لاحظتوا هنايا نقدر نكبروا لي اسباس اونتر لي لين ديال كل باراغراف باغ اكزومبل نزيد ندير ان ادمي باش يكون داكشي متسع الكتابه ديالي انسي دو سويت نقدر نسيليكسيوني كلشي وندير نفس لي اسباس هنا احسن اذا كومبري تري بيان دونك هادي مزيانه لاحظتوا دونك اوبسيون دانترلين هنا تقدر تزيد اجوتي ان اسباس افون لو باراغراف يعني قبل كل باراغراف تقدر تاجوتي ان اسباس وحتى اجوتي ان اسباس ابخي شاك باراغراف لاحظتوا مورا كل باراغراف تيكون واحد ليسباس بحال واحد الغوتور على لين يعني كبروا بينات لي دو باراغراف ولات لي مساحه كبيره اذا كومبري دونك هنا نرجعوا باغ اكزومبل اونتر باراغراف و باراغراف لاحظتوا هذه باراغراف الثانيه هذه باراغراف الاولى ولاو بيناتهم واحد المساحه كبيره نقدر نسوبريميها راه بغيت باغ اكزومبل سوبريمي ليسباس صافي ما بقاش بيناتهم دوك هذه باراغراف وهذه باراغراف نقدر ندخل كاع لي زوبسيون دانترلين ونخدم لانترلين كيما بغيت دونك هنا باغ اكزومبل جو سي با نقدر نخدم لو روتري كيما بغيت ان روتري سبيسيال باغ اكزومبل بروميير لين لو روتري ديالها باش تكون بروميير لين تكون زايده شويه ندير لها واحد لو روتري دونك راه لاحظتوا ديما بروميير لين تعطيك هنا شنو كاين بروميير لين ديال كل باراغراف غادي تزيد على اليمين شويه لو روتري ديالها لاحظتوا هايا باش نديفيرونسي لي باراغراف الاولى باراغراف الثانيه باراغراف الثالثه دونك هذه مزيانه في لي زوبسيون تخدموا بهاد لانترلين ديال شاك لا بروميير لين دونك اسكو vous avez compris دونك هنا دونك هنا تحاولوا تيستيو هادشي كامل بيان سور دونك كاين بزاف جو سي با ما يدار دونك هنايا دونك هنا باغ اكزومبل تقدروا ديروا لانترلين هنا مولتيبل تقدروا ديروا سامبل اونتر لي لين انسي دو سويت دونك ليسباسمون تا هو بين هنا لاحظتوا ليسباسمون بين لي باراغراف نقدر نزيد هنايا راه لاحظتوا دونك هنا ليسباسمون افون كاين ليسباسمون ابخي تا هو نقدر نزيدو باش يكون داكشي منظم دونك راه لاحظتوا انسي دو سويت دونك هنا هادشي دونك نزيدو شي حاجه اخرى بيان سور بغيت هنا كاين لي بوردور هنا باغ اكزومبل
لي بوردور، بغيت ندير واحد البوردور هنا، بغيت كاع اونكادري دونك كوم فولي. هنا بوردور هاهي بحال تنونكادري واحد لا لين راه بغيت واحد الباراغراف انسي دو سويت. دونك تري بيان. هنا نقدر كاع ندير ان ستيل هنا، واحد لي ستيل واجدين عندي هنايا راه عجبوني انسي دو سويت هنايا. دونك كاينين دي ستيل انسي دو سويت. دونك هنا تقدروا تسيليكسيونيو الستيل اللي بغيتو هنايا. شنو كاين اخر عاوتاني؟ كاين هادي مزيانه، هاد غوشيرشي مزيانه، غوشيرشي ولا رومبلاسي مزيانه هادي. دونك باغ اكزومبل كليكيت على رومبلاسي، تنقول لي فين يلقى لي باغ اكزومبل واحد الكلمه جو سي با، فين يلقى لي امبلوا يعوضها ليا يغومبلاسيها باغ امبلوا افيك اس باغ اكزومبل. دونك لاحظتوا باغ اكزومبل هنا، دونك رومبلاسي باردون هنا لاحظتوا امبلوا رومبلاسها ليا امبلوا افيك. دونك هنا امبلوا رومبلاسيها باش دونك امبلوا افيك اس. نقدر ندير رومبلاسي تو دونك باش كلشي الفيشي ترومبلاسا. طيب دونك دونك هنا ندير واحد ليسباس، داكشي باش ما ترومبلاساش هاد امبلوا. نحيد هاد ليسباس ندير رومبلاسي تو، راه لاحظتوها هي ترومبلاسات ليا. تري بيان. دونك امبلوا ترومبلاسات بامبلوا افيك اس. تري بيان. دونك مزيان. دونك جو كخوا نحبس هنا باش ندوزو، باش نورمالمون الشباب في لا ميزون تيستيو هادشي كامل. راه بانت لكم شي حاجه نسيت ما قلتهاش تيستيوها. حنا يلاه بدينا دابا غير في التريتمون دو تكست، باقي غندوزو من بعد نحاولوا في اتولي اخر نشوفوا شي حاجه اخرى هنايا في هاد لي زونغلي الاخرين في لانسيرسيون باغ اكزومبل كيفاش كرياو دي طابلو من بعد انسي دو سويت. دابا لي زاتولي اللي غديروا الشباب غديروا دو زاتولي. دونك لاتولي الاول الشباب هو هذا. دونك بغيت واحد التكست تكتب لي بحال هكا، يكون لا ميزون فورم ديالو بحال هكا. راه لاحظتوا كاين لو تيتر وكل الحرف الاول راه لاحظتوا كبير ماجيسكول، ولكن الحرف الثاني تيكون ماجيسكول ولكن بيتيت ماجيسكول. الحرف الاول ديال كل كلمه ماجيسكول، ومسطرين على شنو سوليني غير مو باغ مو. هنا كاين عندي بحال واحد السو تيتر هنايا صغير، لاحظتوا السو تيتر صغير. هنا عندي لاحظتوا داكشي جوستيفي، واحد لو تكست هو جوستيفي باراغراف اسباس بين لي دو باراغراف. هنا لاحظتوا هذا الباراغراف الثاني، الباراغراف الثالث. هنا بغيت واحد لا ليست تكون الكولور ديالها حمراء، وشنو هنايا غيكون انسي دو سويت. تري بيان. هنا واحد القضيه عاوتاني مزيانه حتى هي نقدر تعاونكم نقولها لكم، اسكون ابيل لا ريغل. كاين واحد المسطره تتبان هنا وهنا، دابا ما بايناش. ندير لها افيشاج، غتمشيو لافيشاج غتسيليكسيونيو هاد لا ريغل. لاحظتوا واحد لا ريغل هنا تتعاونكم حتى هي باش ديروا الغوتري. هنا غوتري غوش باغ اكزومبل لاحظتوا نجر هنا، من هنا نقدر نجر ازا كومبري. مزيانه هادي حتى هي. دونك هاد دونك هنا بغيتو الغوتري ديال لا بروميير لين ديال الباراغراف. دونك هاد لا ريغل حتى هي مزيانه. تقدروا تاجوتو هاد الكادغياج، راه بغيتو تكادريوها الصفحه تتكادرا هنا راك تحتاجوا هاد الكادغياج انسي دو سويت. كاين الزوم بيان سور، هادشي افيشاج. كاين زوم بغيتي تزومي انسي دو سويت. دونك تري بيان. دونك قلنا لو تكست غنعطيه لكم بروت هو هذا. دونك هذا هو لو تكست، وانتوما غتحاولوا ترجعوه كما قلنا بحال هذا لو تكست هذا اللي وريتكم دابا. الريزولتا فينال غيكون هو هذا بهاد لي كولور انسي دو سويت. وغنعطيكم حتى لي زيتاب. دونك لاتولي غنصيفطو لكم. دونك بيان سور هو هذا لي كيسيون، يعني غيشرح لك نورمالمون لي زيتاب كيفاش دير، يعني شحال غدير لانترلين انسي دو سويت، يعني بالديتاي. يعني vous n'avez qu'à suivre هاد لاتولي. راه لاحظتوا لاتولي افير هذاك لو تكست بروت غتعطيك بالضبط شنو خصك دير. كريي ان نوفو دوكيومون، نومي لو فيشي كما بغيتي، شناهي لو تيب لا بوليس غدير تايم نيو رومان، لا طاي شحال انسي دو سويت، واش غدير اومبغي ولا لا، دير ليه لومبر ولا لا، شحال لانترليني 1.5 ليني، جوستيفيي ميزون فورم دو تيتر كيفاش خصو يكون، لو تيتر خصو يكون في الميليو د لاباج انسي دو سويت. لا ميزون فورم ديال السو تيتر شنو هي، الميزون فورم ديال لي باراغراف، كل باراغراف دونك خصها تكون جوستيفيي، وشحال انترلين بين الباراغراف انسي دو سويت. لا ليست ديال لي بوس اللي غتستعمل، اونغيستري في الاخر الفيشي ديالك، وعاود اوفغيه باش تاكد بان الفيشي اونغيستري، عاود دير ليه اوفغير. هذا هو لاتولي الاول الشباب. وغدوزو لو دوزيام اتولي تري امبورطون تيحطوه بزاف سورتو في لا كومونيكاسيون، هي vous allez faire une lettre de motivation. هي هذه ولا دوموند دومبلوا. دونك ليتر موتيفاسيون كيفاش تكون الشباب؟ تكون هنا المعلومات عليك هنايا بحال هكا على اليسار.
هنا تيكونوا المعلومات على الشركه اللي غتدفع ليها. دونك ها هي بيان سور ولا دات. وهنا بيس جوانت غتقول لي باغ اكزومبل دو بوان راه السي في كوريكولوم فيتي، وغدير لوبجي بحال هكا مدام مسيو ترجع ستار. هنا غدير ايطون اكطويلمون ريشيرش دومبلوا، غتكتب دونك هنا لي باراغراف ديالك باش تقنعوا بلي انت خصك تستحق هذاك لومبلوا وتهضر على الاكسبيريونس ديالك. لاحظتوا في الاخر واحد الفورميل دو بوليستيت ضروري خصها تكون في اغريي مدام مسيو ليكسبرسيون دو مي سانسير سالوتاسيون، ودير السيناتور ديالك هنا لاحظتوا تكتبوها. دونك بغيتكم تكتبوا لي بحال هاد لا فورم ديال هاد لا ليتر دو موتيفاسيون، وهذه تتحط كما قلت لكم بزاف في الامتحان الشباب سورتو اون كومونيكاسيون. دونك حاولوا الله يرضي عليكم. هذه غنعطيكمش الكتابه ديال نقدر نعطيكم الكتابه ديالها ماشي جوستيفي، وانتم قادوها جوستيفيوها مزيان. دونك غنحبس هنا جو كخوا لا فيديو. بارك علينا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.